السلام عليكم شباب. اليوم عندنا سيارة تعتبر من سيارات الأحلام بالنسبة لهواية ناس، والسيارة هي BMW M5. بس خلينا نحكي صدق، السيارة تستاهل سعرها لو الموضوع بس اسم وشكل؟ أول شي نحكي بيه هو قوة المحرك V8 twin turbo، يولد بحدود 600 حصان وتوصل من 0 ل 100 بأقل من 3.5 ثانية. يعني السيارة مو بس سيدان، هاي سيارة صاروخ أرضي. والثبات بهاي السيارة معروف، عندك بيها نظام M xDrive، يعني السيارة دفع رباعي ذكي يتحكم بالعزم ويوزع حسب الحاجة، والثبات مالتها عالي باللفات الحادة، تحس السيارة ملزوقة بالأرض. والقيادة بيها مرنة، تقدر تخليها ناعمة ومريحة وتقدر تحولها لوحش هجومي بس بضغطة زر، وكل شي قابل بيها للتعديل حسب اللي يعجبك. وهنا السعر مالتها يوصل فوق 200,000 دولار، وهنا يجي سؤال: تستاهل لو تقدر تاخذ سيارة بنفس الأداء بس بسعر أقل؟ برأيي إذا تدور على فخامة وتجربة قيادة متكاملة، ال M5 تستاهل، بس إذا هدفك بس السرعة، اكو بدال أرخص. والقرار إليك، واكتب لي رأيك بالتعليقات. وياكم أمير تيربو، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ونلتقي بالفيديوهات الجاية.